اني مو وثقت بيك؟ ليش هيج تستغلني؟ انا مو انطيتك اعز ما عندي. انت مقتنع باللي تسويه؟ تفضل يمه. انا بالطفل اللي ابنك موته. الكذبة بدأت تكبر. يا طفل. يلا حبيبي، خذ سيارتك وروح. انت شو عندك ويا طليقتي؟ اذا ما دفعكم الثمن غالي ما اطلع خالد. لا خالد، ما طلقنا، طلقك ويتزوج عليك. وين الطفل؟ ربي يحرمك من كل شي حرمتني منه. اذا عشتي فانت ميتة بنظري، واذا متي فما راح اسامحك طول عمري. زين، هاي الفترة كلها انت وين كنتي؟ من رجعتي ورجعت المصايب تنطر فوق روسنا. خالد، خابر الشرطة عليه، خليه يرجعوها للسجن. راح يجي يوم واعرف كل شيء صاير، واذا عرفت راح اندمكم. انت ليش ما تستوعبين انه بنتك ماتت؟ لا، بنتنا ما ماتت. زهرة عمري على MBC العراق، رمضان يجمعنا.